Guys، شلونكم؟ طبعا اليوم راح نلعب لعبة Brookhaven ب map البيوت، فيلا let's go. قبل ما لا تنسون like و subscribe okay، راح اقول لكم شنو الفكرة. انا وماي اليوم راح نشتغل بالفندق 5 نجوم، فصراحة حماس، ونشوف يا ترى راح شنو الزبائن راح يجونا اللي يقابلونا، ونشوف يا ترى متعب لو حلو وكم زبون. okay، طبعا استقبلنا الزبونة للغرفة ال VIP رادتها. طبعا قالت wow، هذا كله؟ قلت لها ايه، هذا كله. وطبعا كلش فرحت بيها، بس ما صورنا الديكور الجوا. هسه من نخلص منها نشوفكم. وقالت شكرا، وقالت اعطيكم المبلغ اللي هو الفلوس، فراح تعطينا اياه هسه لان هي حاجزة VIP. طبعا شنو رأيكم؟ هيچ هذا الطابق هيچ سويناه، كتبنا غرفة رقم 1 هيچ يعني، وخلينا منا منا نفاخ. oh my God، شوفوا شطتني، اعطتني الجنطة كاملة. شوفوا شطتني، oh my God، حبيت، شكرا. okay، طبعا صراحة لبسي ما عاجبني، فلذلك راح اغيره. okay، طبعا حروح ابدل ملابسي انه مو حلوة صراحة، فيلا نمشي نبدلها. طبعا كتبت لها اسم القناة مالتنا اللي رادتها، ويلا let's go. طبعا هنا نوقف ونبدل. okay، شنو نلبس؟ من هنا ما لقيت صراحة شي يعني يخص الفندق او هيك شي، فلذلك ايش راح نسوي؟ راح نختار من هنا ملابس. okay، بس نختار هذا القميص حلو، نختار ويا بنطلون، لا مو حلو بنطلون وياه، اريد شي يرهم وياه، مثلا رصاصي بهيك مربعات. فخلينا نختار نستقبل الزبائن. وين هذا؟ لا، ولا هذا مناسب. صراحة ما لقيت واحد مناسب ابدا. اي، هذا كلش مناسب لانه مثله بمربعات ورصاصي، فنخليه. و ها هي الشعر نبقيه او نغيره؟ نخليه كوباية لازم على مود يعني صدق يعني هيك نشتغل. okay، يلا let's go نروح. طبعا تعالوا اشوفكم الطابق وياي. هنا كتبت الاستفسار، يعني هنا ال reception، وهنا صالة الانتظار، ومنها بعد كل شي ما كتبت، وهنا كتبت لا يمكن الدخول، والطابق اللي هنا اللي هو طابق الغرف مثله غرفة ها. تعال نقولها إذا تردين أكل لو لا، بس ما ينطتها أكل قبلنا. okay، طبعا جتي زبونة ثانية، تعال نشوفها، نكتب لها hi. okay، واخيرا بعد مرور سنة جتي دخلت، الحمد لله. okay، واخيرا بعد استفسار وهاي دخلتها للغرفة تردها، بس تقول اريد اشوف كل الغرف، فتفضل شوفيهن. شو نسوي؟ بس راح نقول لها الغرفة VIP ممنوع نشوفها لانه بيها زبونة داخلها، فيلا let's go. okay، طبعا هسه دا اشوفها الغرف لانه رادت تشوفن، فيلا تعال شوفيهن. اول شي هاي الغرفة، شنو رايك بيها؟ تعاي تعاي شوفي الغرف. okay، هيك احسن. هاي الغرفة شوفي اذا ترديها او لا. وعندك هنا غرفة، هاي كلش ترى حلوة، هاي VIP ما يصير يعني تاخذيها بعد بيها زبونة. بعد بكيفك قرريها هي تختارين. طبعا الزبونة الأولى قالت ممكن زر التحكم، فراح نعطيها اياه. تفضلي خذي، اعطيناها اياه. هسه نروح نرجع للزبونة. اوه، وين واقفة؟ هسه ايش قررتي؟ ما افتهمت، اي غرفة تردين؟ Okay، طبعا الزبونة طلبت منا عصير موز وكوكتيل اثنين، فامشوا نسويهن اني وانتو. نروح المطبخ ونسوي هذا العمل. Okay، طبعا واخيرا انطيتها العصير، رادته. اخذي. اوه، تقول thank you، عفوا. يلا، تقول ليكون خربت. لا لا، ليش ما خربتي؟ المهم امشوا نشوف الزبائن البقية، ولا هما بس اثنين بس. امشوا نشوف عادي، نطمن اكو حد جوا، ما حد اجى. يلا let's go. Okay، ننزل اني وياكم. طبعا مايا باقية فوق يمها، يم الزبائن جوا، على مود يعني تعطيهم وتودي لهم، فذلك هي باقية جوا. Okay، طبعا هسه نقعد شوية لو لا؟ وين نروح يا ترى؟ Okay، طبعا نجي نفتر نشوف من يجي من ما يجي. الزبونة نزلت، خير ان شاء الله. نعم، قولي. تروح الشغل. Okay، روح الشغل، راح تروح تشتغل شغلها وترجع. ماشي، تفضلي روحي. Okay، يلا تعالي فوتي، bye. يلا روحي. والله خلينا نتأكد راح تروح لو لا. اي راحت. اي، يلا امشوا، هسه نروح ننتظر. Okay، طبعا جتي زبونة جديدة يا جماعة. Hi، تعال قعدي، تفضلي تفضلي تفضلي. Hi. Oh my God، خلت مقعد لها. Okay، hi، خير؟ ليش واقفة هنا؟ ردي علي. Hi hi. Okay، تفضلي، شنو رايدة؟ شنو ما رايدة؟ تفضلي. شنو رأيكم بال style مالي؟ حلو. المهم تفضلي. تريد غرفة. Okay، تعالي شوفوا شو الغرف، تعالي وياي على مود تشوفين الغرف. تفضلي، يلا let's go. شوفي، طبعا ال VIP محجوزة، فلذلك ما تقدرين يعني تاخذيها، sorry. المهم عندك هاي الغرفة الأولى، وعندك ال VIP مأخوذة قلنا، وعندك الغرفة الرابعة والغرفة الثالثة. يا هي تريديها يا ترى؟ تريدين الغرفة الرابعة؟ تمام حبيبتي، okay، اخذيها بالعافية. من تردين شي قولي لنا. Okay، طبعا قلنا لها من تردين شي قولي لنا، بس يعني بدون ما ابين بالفيديو. نروح، يلا let's go، امشوا. شنو تقول؟ تقول اريد عصير. Okay، من عيوني، راح نروح نسوي لك اطيب عصير، عصير فراولة. حلو، امشي نسوي للزبونة عصير strawberry. يلا let's go، امشوا ننزل يا جماعة، تعبت كلش، وهم بس ثلاثة بس، يعني لأنه وحدة ما يسس شوية وتجي، راح تجيب مسواق من ال market. Okay، يلا let's go. Okay، انطيناها العصير، بالعافية، خذيه. ان شاء الله بعد ما ترد شي. خلينا نشوف. يا ترى الزبونة راحت للشغل؟ تأخرت صراحة. يلا عادي. المهم امشي نروح ننزل جوا نفتر نشوف منو اجى، شكو ماكو. فيلا تعالوا. صراحة هاي أول تجربة أسوي بيها فندق، وكانت حلوة ومتعبة همينة، بس حبيتها. خلينا ناخذ صورة هيجي وبس. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون ال like و subscribe. Bye.